أعوذ بالله من الشيقان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أبو رحوان علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ورضع الميزان ألا تطفوتي الميزان وأقيم الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان والأرض رضعها للأنامسيها فاكهة والنفل ذات الأكمان والحب بالعصر الريحان فبأجي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من سلصار كرفخار وخلق الجال من بارج من نار فبأجي آلاء ربكما تكذبان رب المشربين ورب المغربين فبأجي آلاء ربكما تكذبان مرجع بحرين يلذضيان بينهما برزق لان يبضيان فبأجي آلاء ربكما تكذبان يفرجينهما اللؤلؤ والمرجع فبأجي آلاء ربكما تكذبان وبهدوار المرشاة في البحر كالأعمام فبأجي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها ثانيا ويبقى رزح ربك ذو الجلال والإكرام فبأجي آلاء ربكما تكذبان يسأل من في السماوات للأرض كل يوم هوتي شأن فبأجي آلاء ربكما تكذبان سنفرم لكم أيها السقبان فبأجي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن ويقنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فنفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأجي آلاء ربكما تكذبان يرسل عليكما شواب من عار ونحاس فلا تنتصران فبأجي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان فبأجي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأجي آلاء ربكما تكذبان يعرف المجرمون بسيمان فيؤخذ من العاصي والأقدام فبأجي آلاء ربكما تكذبان هذه جانم التي يكذب بها المجرمون يبغفون بينها وبين حميم آن فبأجي آلاء ربكما تكذبان وبمن خاف مقام ربه جنتان فبأجي آلاء ربكما تكذبان ذباتا أفنان فبأجي آلاء ربكما تكذبان فيما عينان تجريان فبأجي آلاء ربكما تكذبان في إمامها كل شاكية زوجان فبأجي آلاء ربكما تكذبان متكين على فرش مطائن هلم استبرط وجن الجلتين داد فبأجي آلاء ربكما تكذبان في إن قاصرات القرف لم يطنس حن لإنس قبلهم ولا جرون فبأجي آلاء ربكما تكذبان كأنهن اليابود والمرجان فبأجي آلاء ربكما تكذبان الجزاء الإحسان إلا الإحسان فبأجي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما جنتان فبأجي آلاء ربكما تكذبان نبهان متر فبأجي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نبع ختان فبأجي آلاء ربكما تكذبان فيهما فابعة ونفر ورمان فبأجي آلاء ربكما تكذبان فيهما خيرات حسان فبأجي آلاء ربكما تكذبان حور مقصورة في الخيان فبأجي آلاء ربكما تكذبان لم يطمثهن إنس قبلهم وناجان فبأجي آلاء ربكما تكذبان متقين على رفرف خضر وعب طريج حسان فبأجي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام